أخذ قرار جدا كبير أنه يطلب يد أليكسس. هل تقبلين الزواج بي؟ لما أليكسس اسمها جدا صعب. السلام عليكم، معكم دايلر مقطع جديد. خلونا نشوف نقدر نوصل المقطع اكبر عدد لايكات. يا جماعه الساعه 2 في الليل. يا ولد كاشخ والساعه 2 في الليل. وصحيح اني لابس قميص كروهات بس من تحت لابس بيجامه. بصراحه ما ادري ليش انا دايم افضح نفسي. يا جماعه حاليا محتار، ما ادري متى انزل مقاطعي، فابغى الكل في هذه اللحظه، سواء انت تتابعني دايم ولا ما تتابعني دايم، ايش هو الوقت المناسب اللي تبغاني انزل فيه مقطع؟ ابغى الكل يجاوب تحت في الكومنتات. وغير كذا في نسبة 48% يتابعون مقاطعي ومو مشتركين. حبيبي ايش قاعد تسوي؟ بس فعليا الموضوع يغبن، لاني انا كافحت في هذا المجال، انا ربيت اجيال. المهم ما علينا. دايلر، ايش قصة اليوم؟ قصة اليوم يا جماعة عن المشهورة اللي حصلوا جثتها في الشارع. حضرك لك بطاطس، كاكاو، دوناي. اوف لو في دوناي استمتع. الكل يعرف ان كثير من المشاهير ما يورون حياتهم الصدقية، وقد تكلمت عن هذا الشيء قبل. يورونك اسعد اللحظات، يورونك ايش سووا وايش اشتروا وايش حطوا، انا سعيد، شوف زوجتي، عندنا بيت. بس في اشياء كثير المشاهد ما يعرف عنها. يعني بالعربي اكثر شيء يركزون عليه الاشياء اللي بالنهاية راح تجيب لهم مشاهدات. اغلى المطاعم، اغلى الملابس، اغلى البيوت، اغلى فندق، اغلى شبشب. ايه شبشب؟ لما حصلوا أليكسس شاركي ميتة قدام بيتها، الموضوع صدم الانترنت. اقصد السوشيال ميديا يعني. كلتني. غير أليكسس في مشاهير كثير ماتوا الله يرحمهم، لكن يقولون ان موتة أليكسس كانت غير متوقعة. الكل كان مستغرب ان كيف واحدة نفس أليكسس تنقتل لما كان عندها حياة جميلة، اصحاب جميلين، شخصية جميلة. امزح وانا الكام امزح يا جماعة عشان ما تضربني، بس مو بكذا. إذا كانت إنسانة طيبة مع الكل وكانت حياتها جدا طيبة وفاعلة خير، مين اللي قتل أليكسس؟ اليوم يا جماعة راح نكتشف سوا. أليكسس لي ولدت شهر 1 سنة 1994، واللي جابوها أبوها مايكل وأمها ستيسي. وغير كذا عندها أخوين، ريلي والثاني نقول اسمه عباس. كرنج. دايلر كيف ريلي وعباس؟ ما يجي. نسيت القصة، مو بشرط تعرف اسم اخوها. خلاص عباس. المهم أليكسس واخوانها وامها وابوها اللي جابوها ترعرعوا في مدينة بنسلفانيا مدينة ولا ولاية؟ لما أليكسس كبرت ودخلت المدرسة كانت إنسانة جدا طيبة، جدا دافورة في الدراسة، كانت الأول في الصف، طلعت من بطن أمها بس علشان تدرس. كانت جدا دافورة، كبرت ودخلت الجامعة، جامعة بيتسبورغ. هذه أدبي ولا علمي؟ أقسم بالله تقطع علي السالفة، أقسم بالله. طيب خلاص. المهم فحبها للدراسة خلاها تطلع على التقاليد اللي برا، على الديانات الثانية، فقررت أنها تخطو خطوة تطلع من مدينة أو ولاية بنسلفانيا وتعيش في تكساس. دايلر يعني كم كيلو هي؟ 1500 مايل. اقلب وجهك يلا. خلاص والله آخر مرة. المهم فلما انقلت تكساس قالت انا اسمع، انا درست واجد ولازم اخذ لي بريك عن الدراسة، فخليني اشتغل شغلة يعني ما لها دخل باللي انا قاعد اسويه. فقررت تشتغل في مطعم مفاصيخ. كيف؟ ايه مطعم مفاصيخ. كيف يعني مطعم؟ يعني مطعم اللي تجيب لك الاكل يعني شبه مفسخة. ايه يا حبيبي مفسخة، قلت لك مفسخة كم مرة بقول مفسخة، تخليها فسخ الحين. المهم ما علينا. أليكسس كان جدا عاجبها الشغل هناك، كانت انسانة جدا اجتماعية تحب تسولف مع الناس، فكان الشغل جدا عاجبها رغم تغير المسار للأسوأ، تغير المناخ والضعف الاقتصادي وسواد الوجه. كان جدا عاجبها الوضع، لأن الوضع فيه يا ساتر ايش الطاقة اللي انا فيها اليوم. المهم فحبت لها واحد بشغلها، وهذا الواحد ما بقول اسمه، بقول اسمه كيب العدوية. واو. المهم كيب العدوية كان عمره 40 سنة وأليكسس كان عمرها 20 سنة. مفيش حاجة تيجي كده وكيب العدوية تزوج وطلق قبل عيال كيب العدوية كبر أليكسس. المهم حبت كيب العدوية، قام يسافرون كثير. كيب العدوية كان يشتغل في مجال النفط. المهم أليكسس شوي احترمت نفسها وقالت اسمع هذا الشغل عيب، لا بدري. المهم فقررت انها تصنع مستحضرات تجميل وسمت الشركة مونيه. المهم الشغل كان جدا كويس، قامت تدخل فلوس جدا كثيرة، سيارات، كانت تطلع $30,000 في الشهر. المهم فعيشتها كانت جدا حلوة، فلوس مرة كثير، صارت تسافر مرة كثير، فالناس صارت مهتمة
في محتوى أليكسس. ملت من المدينة اللي هي عايشة فيها وقالت الكيبة العدوية اسمع أنا الصراحة مليت من هنا أمشي كولورادو. قالت أنا بنقل هناك لأني أنا إنسانة أحب الطبيعة وأحب أتسلق الجبال وركوب الخيل. المهم ب 2019 كيبة العدوية أخذ قرار جدا كبير إنه يطلب يد أليكسس. هل تقبلين الزواج بي؟ فبعد الزواج نقلوا ثاني مرة لمدينة هيوستن تكساس. يعني الصراحة أول ما سمعت القصة قلت يا ساتر كم مرة شالوا العفش وحطوا العفش، مين شال العفش؟ المهم دخلنا سنة 2020 وأليكسس صارت تشتغل في البيت، لكن الحياة شوي تغيرت على أليكسس. كيبة العدوية قال إن أليكسس صايرة جدا تعيسة رغم إنها كانت مطلعة إن حياتها لسه جميلة في الانستغرام. المهم واحدة من صحباتها قالت إن أصلا بهذه السنة ما صرت أشوف أليكسس تمشي مع توم كثير، لما قبل كانوا فعليا يسوون كل شيء مع بعض. أنك حبيبك ترى من جوا لجوا، جابوا لي صورة وقلت لا هذا مو هو. لا انا اليوم مو طبيعي. طلعت اشاعات كثير عن أليكسس بغت تطلب الطلاق من توم. يا فضحت انا فضحت كيبة العدوية وانها حبت رجال ثاني. المهم أليكسس مرت بضغوطات جدا كثيرة وقتها وقالت اسمع انا لازم اسافر فبروح المكسيك. ففي هذه السفرة حصلت واحد دي جي ما بقول اسمه وبسميه فيقو الدخلاوي. المهم رجعت من السفرة، رجعت هيوستن تكساس، راحت عند كيبة العدوية جلسوا مع بعض اكلوا مع بعض، بعدها راحت بيت صاحبتها، بعدها قالت اسمعوا لازم اليوم نطهبل. المهم صاحباتها قالوا ان فيقو الدخلاوي هو اللي وداها عند اوكي خلاص بوقف. المهم بعد الهيصة والطهبلة رجعت البيت الساعة 3 الفجر. رجعت عند مين؟ رجعت عند توم كيبة العدوية. المهم جاء اليوم اللي بعده. بالعادة أليكسس تصحى الصباح ترد على الإيميلات تكلم صاحباتها، لكن صاحباتها استغربوا أليكسس ما كلمتهم. آخر مرة كلمتهم الساعة 5 الفجر، قالت اسمعوا اليوم ايش الخطة مدري ايش وبس. اختفت أليكسس. السؤال هو هل هو صدق أليكسس اللي أرسلت الرسالة؟ المهم توم قال لواحدة من صاحباتها ان اخر مرة شفت فيها أليكسس كان بالليل، صار نقاش حاد بيننا وطلعت من البيت وجلس يشرح حق صاحبتها الموضوع لمدة 45 دقيقة. وغير كذا قال انها طلعت من البيت تسلقت الجدار وركبت سيارة سوداء ما يعرف عنها شيء. الكل خاف على أليكسس، توم، ستيسي، صاحباتها، امها، فقرروا انهم يتصلون على الشرطة. المهم 2020 تاريخ 28 نوفمبر شاحنة زبالة جاية تشيل الزبالة فجأة حصلت رجول بين الشجر في الشارع. طلع مين؟ أليكسس. المهم طلع سبب وفاتها كان سترانجليشن، لما تمسك شخص وتخنقه للموت. فكان المشتبه الأول توم. فلما سألوا توم قال أنا ما لي أي دخل في وفاة زوجتي. لكن لما جو استجوبوه أكثر من مرة كل مرة يستجوبونه القصة تتغير، لأن القصة جديدة ما نعرف مين اللي قتل أليكسس. هل هو كان توم؟ هل هي طليقة توم؟ هل هو فيقو الدخلاوي هذاك الدي جي؟ اكتب لي تحت في الكومنتات مين تحس اللي قتل أليكسس. بصراحة أنا ما أعرف، القصة جدا غريبة. المهم يا جماعة هذا كان مقطع اليوم، أتمنى أن عجبكم. القصة باقي جديدة، إذا عرفت أنا أي شيء بقول لكم. إذا في قصة معينة تبغوني أتكلم عنها من عيوني اكتبوا لي تحت في الكومنتات بعد، سواء كانت قصة رعب، قصة أحد مشهور، من عيوني. المهم لايك سبسكرايب شير، سلام.